بتاعت الهارت دايركتد بوستيريور، والايبكس بتاع القمع طالع كده اهوت لايك انتيريور اند تو ذا ليفت. متخيلين ازاي؟ يعني القمع الجيل بتاعته اهو لورا والباقي القمع اهو، ده الايبكس بتاعت الهارت انتيريور اند تو ذا ليفت. الهارت دي ثلاثة سيرفس، السيرفس اللي قدامي اللي ورا الاستيرنو على طول ده بيسموه الاستيرنو كوستال سيرفس، وسيرفس اللي عامل البيز اللي هو دايركت بوستيريور ده البيز اوف ذا هارت هو ده بوستيريور سيرفس، والسيرفس بتاع بقية القمع نايم على الديافرام، الديافرام تحتيك ده اهو، عشان كده ده بيسمى ديافراماتيك سيرفس. فالهارت ليه بيس دايركتد بوستيريور والايبكس انتيريور تو ذا ليفت، ليه سيرفس من قدام انتيريور سيرفس، وسيرفس نايم على الديافرام ده الانفيريور سيرفس او ديافراماتيك سيرفس، والبيز اللي هي رايحه لورا ده البيز بتاع الهارت او البوستيريور سيرفس اوف ذا هارت، ده موضعه مكان الهارت. هناخد الستيرنوكوستال سيرفس which is the most important surface في الهارت، الستيرنوكوستال سيرفس او الانتيريور سيرفس، وده اللي بيبان لي في الاشعه. لو عملت اشعه لواحد فبيبان الستيرنوكوستال سيرفس على طول. ادي الستيرنوكوستال سيرفس the right atrium, the right ventricle, the left ventricle, the apex of the heart. والرايت ventricle ده طالع منه البلمونري ترانك اللي بيتفرع يدي left pulmonary artery ورايت pulmonary artery. والليفت فنتريكل من ورا مطلع الاورطه، بس هيبان لي من نواة الارش اوف الاورطه. ده الستيرنوكوستال سيرفس او الانتيريور سيرفس اوف ذا هارت. هبص الاقي في هذا السيرفس الرايت بوردر بتاع الهارت معمول بمين؟ بالرايت اتريوم. الرايت اتريوم فور الرايت بوردر اوف ذا هارت. الانفيريور بوردر اوف ذا هارت معمول اساسا بالرايت فنتريكل. سيبك انت من الحته ديت وسيبك انت من الحته دي. عايز تقولها قولها مش مهم. هتقول بارت اوف ذا رايت اتريوم هي دي حته، وبارت للليفت فنتريكل اللي هي تاني زي بعض. لكن انا يهمني ان الرايت فنتريكل هو اللي عامل دور. الليفت بوردر بتاع الهارت اللي هو ده معمول بالليفت فنتريكل. الايبس اوف ذا هارت معموله بالليفت فنتريكل. الابر بوردر ده بيبقى عند النود بتاع الجريد فيسلز اهوت مش مهم، لكن انا يهمني الرايت بوردر، الليفت بوردر، الايبكس بتاعت الهارت، اللور بوردر. ليه بقى؟ لان في الاكس راي لما بعمل اشعه ده الاسترنم اهو بيبان في الاشعه، والشادو بتاع الهارت بيبان
ورا كده اهو ابيض. ده في الاكس راي. في الاكس راي ده الرايت بوردر بتاع الهارت، ده الليفت بوردر بتاع الهارت، ده الانفيريور بوردر بتاع الهارت. ولذلك لو في الاشعه لقيت ان الرايت بوردر اوف ذا هارت is extending more away from the sternum كده اهو، معناها في enlargement لمين؟ للرايت اتريوم. لو لقيت في excessive cardiac shadow to the right side of the sternum في الاكس راي، اعرف ان ده نتيجه enlargement of the right atrium، لان الرايت اتريوم هي اللي بتعمل لي الرايت بوردر اوف ذا هارت. والعكس لو لقيت more to the left here، اعرف ان الليفت ventricle is enlarged والرايت ventricle is enlarged ايضا عشان extension of the inferior border of the heart. فده اللي يهمني، وخاصة بالذات الرايت بوردر ده اللي يهمني جدا. وده اللي ايه؟ طيب. الاتشيوم الرايت اتشيوم اهو. الرايت اتشيوم اهو. وبقية الرايت اتشيوم اهو. لف كده اهو. يعني في جزء ورا اهو. ده رايت اتشيوم. الليفت اتشيوم ورا الرايت اتشيوم. عشان كده الليفت اتشيوم مش باين هنا خالص. لأن الرايت اتشيوم اهو. وبقية الحتة ده اهي. بقيت ده كله من ورا الليفت اتشيوم. ولذلك الليفت اتشيوم عامل البيز اوف ذا هارت. هو اللي عامل لي، عشان كده مش باين في الستيرنوكوستال سيرفس. ولو حصل enlargement الليفت اتشيوم I cannot judge من البرين اكس راي ده ليه؟ لأن هو مش باين لي أصلا. فلو كبر اني بوردر يعني مفيش. فاهمين حاجة؟ ايوه. فده الرايت اتشيوم وراه الرايت ليفت اتشيوم. ده الرايت فنتريكل ووراه ايضا الليفت فنتريكل. وراه ايضا الليفت فنتريكل، بس الرايت فنتريكل اهو والليفت فنتريكل اهو. حته في من الليفت فنتريكل باينه لي هنا اهو. واخدين بالكم؟ وفي جروف ما بين الاثنين من قدام اهو. في التنازل نزل جوه ما بين الاثنين، لان الليفت فنتريكل كانوا تشامبر واحده، لما اتقسموا بقوا حتتين، بس ما بينهم في جروف من قدام وفي جروف من ورا. فعشان كده في جروف اهو واضح اهو. هذا الجروف بيسموه بانتيريور انترفنتريكولار جروف. يعني من قدام. وبقيت الليفت فنتريكل ورا الرايت فنتريكل هنا اهو. ففي ايضا انذر جروف من الخلف. هيبقى البوستيريور انترفنتريكولار جروف هنا اهو. تخيل المنظر؟ لان الليفت فنتريكل ورا الرايت فنتريكل. فيبقى عندي انتيريور انترفنتريكولار جروف، وعندي من الخلف ايضا البوستيريور انترفنتريكولار جروف. والجروف ما هو الا عباره عن ديبريشن ما بين الاثنين، حته واطيه. تمام. يعني عندي الرايت اتشيوم اهو والليفت اتشيوم اهو، والرايت فنتريكل اهو والليفت فنتريكل اهو. ما بين الاتشيوم الاثنين والفنتريكل في انذر جروف داير، لان الاثنين اتشيوم ناحيتي والاثنين فنتريكل ناحيتي. فما بينهم من قدام في جروف ومن الخلف ايضا في جروف. هذا الجروف بيسمى اتريو فنتريكولار جروف. ليه انتيريور بارت وليه بوستيريور بارت. ففي جروف ما بين الاثنين اتشيوم والاثنين فنتريكل، وفي جروف ما بين الفنتريكل والفنتريكل من قدام ومن ورا. فانتيريور انترفنتريكولار جروف، بوستيريور انترفنتريكولار جروف،
وعند الايفي جروف. انتوا معايا؟ ده الاستيرنو كوستال سيرفيس. الاستيرنو كوستال سيرفيس. طيب نيجي للسيرفيس الثاني اللي هو البوستيريو سيرفيس. اول ما اسمع كلمه البيز والظهار اسمع البوستيريو سيرفيس افتكر مين؟ افتكر مين؟ الليفت اتش. الليفت اتش يا معاذ. بيز والظهار ليفت اتش. بوستيريو سيرفيس الليفت، لان هو الليفت اتش هو اللي ورا. فعشان كده لو بصيت للبيز والظهار هلاقي البيز والظهار از ميد الليفت اتشيم، وداخل في الليفت اتشيم للفور بالمونري فين. داخل في الليفت اتشيم للفور بالمونري فين. وسمول بارت معمول بالرايت اتشيم، لان هذا الرايت اتشيم كده كان هنا اهو، وكان في جزء منه لافف كده اهو. فلما ابص للبوستيريو سيرفيس هلاقي جزء من الرايت اتشيم موجود، لكن كل الباقي الليفت اتشيم. وداخل في ده السوبيرو فينا كيفا، وداخل في ده الانفيرو فينا كيفا، وداخل فيه ايضا الكوروناري ساينس في الرايت اتشيم. هذه الكوروناري ساينس ده الفين بتاع الهارت، كوروناري ساينس بتدرين الفينس درينج بتاع الهارت، كوروناري ساينس بتدرين 60% من الفينس درينج في الهارت، وتيجي صبة فيه الرايت اتشيم، وتبقى ايضا بينالي في البيز بتاع الهارت، بيز اوف ذا هارت، بيز اوف ذا هارت. لو خدت لاترال فيو لهذا البيز اوف ذا هارت ادي البيز اوف ذا هارت اهو، لاترال فيو اهو، وادي الهارت اهو، وادي الليفت اتشيم اهو، ومن هو الرايت فنتركل طالع منه البلمونري ترانك، وجنبيه الاسيد الاورطه. ده لاترال فيو للهارت، لاترال فيو يعني اعمل شائع في الهارت وباصصهم للجنب. فهلاقي البيز اوف ذا هارت معمول بمين؟ ليفت اتش. ورا الليفت اتش هلاقي ايه؟ البريكارديوم. مش البريكارديوم مغطي الهارت؟ ده الفايبرس بريكارديوم اهو. وهلاقي جواه كمان المين؟ السيرس بريكارديوم. صح؟ صح. خدتوا البريكارديوم فايبرس وسيرس. السيرس 2 ليه؟ فيسرال وبرايت. الجزء من السيرس بريكارديوم اللي ورا الليفت اتشيم ده اهو بيعمل لي ساينس اوف ذا بريكارديوم. ساينس يعني حته من هذا الكافيتي بقت ضيقه واسعه، فاستعمل لي ساينس اوف ذا بريكارديوم. عشان خدتوا الساينسز دي الاوبليك ساينس اوف ذا بريكارديوم. وده الفايبرس بريكارديوم، ودي الاوبليك ساينس اوف ذا بريكارديوم. الاوبليك ساينس ما هي الا السيرس بريكارديوم بس ضيقين. وراهم كلهم هلاقي الاسوفاجس. متخيل المنظر؟ وذلك الليفت اتشيم الريليشن بتاعته ايه؟ وراه هلاقي الاوبليك ساينس، هلاقي الفايبرس بريكارديوم،
هلاقي الاسوفجس، وبره الاسوفجس هلاقي الفرتبرال كولم من ثوراسيك 5 لغايه ثوراسيك 8. ده البيز بتاع الهارت، قبل من ثوراسيك 5 لثوراسيك 8. الحته ده هي مهم لسبب واحد، لما بيحصل enlargement of the left atrium ما بيبانليش في الاشعه هنا. لو عملت اشعه عاديه للعيان ما يبانش لان هو ورا، فلو كبر مش هيبان لي اصلا. فازاي اعرف ان هو كبر؟ انا عارف ان وراه الاسوفجس، فلو كبر هذا الليفت اتشيب هيضغط على مين؟ على الاسوفجس كده اهو. اصبح حته دايما متشاله من الاسوفجس لما مضغوط عليه. الاقي اليوم بتاع الاسوفجس اهو كامز نارو اهو وبعدين يوسع تاني. ده بيبان لي في الاشعه عن طريق بيريم سوالو. البيريم دي ماده بيضاء عامله زي اللبن بالظبط، زي الحليب. العيان بيشربها، ولما بعمل اشعه الماده دي بتبان في الاشعه بيضاء. فلما العيان وهو بيشرب الماده دي واخد الاشعه فهيبان الاسوفجس لانها هتدخل في الاسوفجس. ابص الاقي الحته دي بيضه واسعه ولها دائم، وبعدين بقت واسعه تاني. اعرف ان في دايلاتيشن لمين؟ للليفت. ودي الطريقه الوحيده اللي في الاشعه اعرف بيها الليفت اتشيم كبر ولا لا. لازم اعمل باريوم سوالو عشان اشوف الاسوفجس حصل انكروشمنت عليه باللارج ليفت اتشيم ولا لا. واجي عامل اشعه هيبان الاسوفجس وهو نازل كده، ابص الاقي حته دايليتد وبعدين حته اتخنقت وبعدين دايليتد تاني. اعرف الحته ديت نتيجه ليفت اتشيم انلارج. ثانيا في الهارت بيعملوا حاجه اسمها ايكو كارديوجرافي. ايكو كارديوجرافي. هذا الايكو كارديوجرافي زي الالترا ساوند، زي الموجات الصوتيه اللي نايم العيان والبروب يجي حاطه على ايه؟ صدره كده اهوت، ويبان بقى صور التشامبرز بتاعت الهارت كلها والفالفز بتاعت الهارت والبريشر في كل تشامبر، ولو في فتحه موجوده في السبتم ولا لا. ولذلك ده دايجنوستيك للهارت. الايكو كارديوجرافي. التول دلوقتي بتشخص الهارت وتشخص كل امراض الهارت. الليفت اتشيم ورا خالص، فاحيانا بيبقى فيه صعوبه ان انا اعمل اشوفه بالظبط من قدام، فاجي مدخلين البروب في مين؟ في الاسوفجس، ويعمل الايكو وراه قدامه مين؟ الليفت اتشيم، فيبان تفاصيل الليفت اتشيم بالظبط كلها، والبلمونري فين داخلين فين ازاي، والميترال فالف اخباره ايه بالتفصيل. وذاك الاسوفجس از يوز بيسموها ترانس اسوفيجيال ايكو كارديوجرافي. ترانس اسوفيجيال لان انا بحط البروب اللي هو بدل ما احطه، شفت الموجات الصوتيه؟ في بروب كده بيمشوه على البطن ده، هو البروب ده هو بدل ما ماشيين اهوت هبلعه للعيان، بس طبعا هيبقى بروب صغير. لما يبلعه يوصل للاسوفجس هيصور لي مين؟ الليفت اتشيم انفود. ده قيمه هذه الريليشن المهمه، ان البيز اوف ذا هارت وراه ده اسوفجس، وراه الاسوفجس، وراه الاسوفجس. فاضل السيرفس الثالث اللي هو الديافراماتيك، لان ده الرايت فنتريكل اهو، الليفت فنتريكل وراك ده اهو، بس السيرفس اللي تحت دوت نايم على الديافرام، فعشان كده بيسموه ديافراماتيك سيرفس. لو بصيت للديافراماتيك سيرفس هلاقي ادي البيز اوف ذا هارت اهو،
الليفت اتشيم والرايت اتشيم عاملين البيزو في الحار، وهبص الاقي ده السيرفس اهو اللي هو الدايفراماتيك سيرفس اهو. في جروف ايضا ما بين الاتشيم والاتشيم اللي هو كان ده اهو، وهلاقي الدايفراماتيك سيرفس العكس بقى. في الانتيريور سيرفيس الرايت فنتريكل عامل تلتين اوف ذا سيرفيس اوف ذا انتيريور سيرفيس. الليفت فنتريكل عامل التلت بس من الانتيريور سيرفيس. اجي في الدايفراماتيك سيرفيس هلاقي العكس. هلاقي ان الليفت فنتريكل عامل تلتين اوف ذا دايفراماتيك سيرفيس، وان الرايت فنتريكل عامل التلت. وما بينه وبين ده مين ده؟ الانترفنتريكولار جروف اللي هو البوستيريور اللي هو كان ده. انتوا متخيلين المنظر ولا مش متخيلينه؟ ولا الدنيا انتهت؟ لا ها؟ ادي البيست على الهارت اهو، وادي الاكس اهي. الستيرنوكوستال سيرفس اللي قدام، الدايفراماتيك سيرفس اللي نايم على الدايفرام. الستيرنوكوستال سيرفس عباره عن جزء من الرايت فنتريكل وجزء من الليفت فنتريكل. بقيت الليفت فنتريكل كله على السيرفس اللي تحت ده. فلو بصيت للسيرفس اللي تحت ده هبص الاقي الصوره اتقلبت. بقى الليفت فنتريكل عامل تلتين وجزء من الرايت فنتريكل عامل التالت. وما بينهم في جروف على السيرفس ده. ده الانتيرو انترفنتريكولار جروف اللي قدام، لكن ده البوستيرو انترفنتريكولار جروف اللي قدام. فاهمين حاجه؟ ايوه فاهمين. كل ده كله كلام فاضي. كل ده كله كلام فاضي. لا ياتي في امتحان تحت اي ظرف الا الرايت بوردر اوف ذا هارت فيري سيريس. الريليشن بتاع البيز اوف ذا هارت مع الاسوفاجس فيري امبورتنت. الايبكس اوف ذا هارت معموله بالليفت فنتريكل. دي الحاجات اللي هي فيري امبورتنت في الواحد. فيما عدا ذلك كله عشان تتخيلوا الايه الحاجات اللي هتيجي بعد كده. لكن عمر في واحد يسالك عن ما بين ده وبين ده في انا مالي. ادي رايت اتش يا معاذ، وراه مين؟ ما بين الاثنين في 6 اللي هو بيفصل، ده الاكسيال 6. وادي الرايت فنتريكل اهو، وراه مين؟ الليفت فنتريكل. ما بين الاثنين في مين؟ اللي هو اسمه الايه؟ انترفنتريكولار 6 عشان يفصل الليفت فنتريكل من الرايت فنتريكل. لو بصيت للانترفنتريكولار 6 ادي الرايت فنتريكل اهو، وادي الليفت فنتريكل اهو. ابص الاقي الانترفنتريكولار 6 الجزء اللي قدام هو ابر ممبرين، عباره عن ممبرين، لكن بعد كده يبقى مصل. ده الانترفنتريكولار 6. والانترفنتريكولار 6 ده نازل منين لفين؟ لو انتوا فاهمين بقى. ادري 6 الانترفنتريكولار 6 وصل منين لفين؟ من فين دي يعني الاول اساسا؟ يعني بيوصل منين؟ الابر بوردر بتاعه ايه؟ الابر بوردر الاتريوم اتريوم اتريوم 6 بوردر هو الابر بوردر اتريوم. اللي هيجاوب هتديله درجه على فكره. هتاخدوا درجه والله. ممكن تعيدوا الصوتين بس. اعرف النهايه. مش هيجاوب هنقصه درجه. اللي جاوب هتديله درجه والله العظيم.
هزوده درجه. الحل الجاي ده الوحيد الصعب هي يعني الحل اللي فات ده لو جايب 8 من 10 هتبقى 9 من 10. بقيت عيد الصعب بس ده كمان الدكتور الست بين اتريوم والدنتي والانترفنتي بينهم هذا الامر اللي هو البوردر هو الابس. هو الايه؟ الابس. الايبكس. ده الانتو سيرفيس والسيبتم. رايت بوردر وليفت بوردر. درجة 1%. بس عيد الصعب يا دكتور ما في الليفت رايت بوردر. الإجابة طويلة. يجي من الاتريو التمبرال سيبتم، يجي من عنده ويسوي كونتينيويشن لين بين الظروف الابكس او في الابكس او في الدايفراماتيك سيرفيس. انا غلطان ان انا سمعت. يا جماعه مش احنا لما سمعنا على التونس ده قلنا ده الرايت فينتكل هو الليفت فينتكل وراه. ما بينهم هنا في مين؟ جروف. الانتيرو انترفنتيكولار جروف. ومن الخلف في هنا ايضا كمان جروف. يعني انتيريور وبوستيريور جروف. فالسنتر نازل من الانتيرو انترفنتيكولار جروف للبوستيرو انترفنتيكولار جروف. هو الاثنين فينتكل لما لحموا مع بعض لحموا كده. وايه والسته ما بينهم. صح؟ ده ليفت فينتكل ده رايت فينتكل لحموا مع بعض. في سته ما بينهم. وفي جروف ما بينهم من قدام وجروف من ورا. فالسنتر نازل من الجروف اللي من قدام للجروف اللي من ورا. فاهمين حاجه؟ بس ضاعت منكم واحد المفروض تحزن. ابتسموا ليه بقى دلوقتي؟ لازم تحزن. طيب هبص الاقي ان هذا السيبتم از ديفييتد towards the right ventricle. مش نازل سليم، لا ده الكونفكس بتاعته towards the right ventricle. عشان كده لو خدت كروس سيكشن في الهارت وشفت الكروس سيكشن في الليفت فنتركل هلاقيه سيركلر، لكن الكروس سيكشن في الرايت فنتركل هلاقيه سيميليونر. ليه؟ لكن الليفت فنتركل هلاقيه سيركلر. ليه؟ لأن السيبتم از ديفييتد towards الرايت فنتركل. تمام كده اهوت. بس تعرفوا ان السيبتم ده نازل من الانتيريور انترفنتريكولار جروف للبوستيريور انترفنتريكولار جروف. فاهمين حاجه؟ طيب لما تقعدوا تشطبوا قولوا لي ما فيهاش حاجه. تقعدوا تخلصوا اي وقت هتقولوا ستوب هستوب عشان برضه مصلحتكم مهمه. طيب هشوف التشامبرز بتاعت الهارت اللي جوه ايه. انا عندي الستيرنوكوستال سيرفس اهو. على فكره الليفت بوردر معمول اساسا بالليفت فينتركل، لكن في حته لفوق ده اهي ده جزء من الليفت اتريوم هو الوحيد اللي باين بس، يسموه الليفت اوريكل زي الويب. يعني الليفت اتريوم كله هنا اهو ما عدا حته بس منه باينه في الستيرنوكوستال سيرفيس اللي هو الليفت اوريكل. الرايت اتريوم ليه رايت اوريكل برضه ليه ده اهي. اوريكل ده عامل زي الويب كده. طيب الرايت اتريوم هفتحه هشق كده اهو داخل نقط الاستروبين في الكيفن اهو وداخل الانفيون في الكيفن اهو.
لو بصيت على السيرفس بتاع الرايت اتريوم من بره قبل ما افتحه هلاقي فيه جروف. هذا الجروف اكستندنج من الرايت من السوبر فينا للانفيريور فينا. جروف يعني حته عامله زي ايه؟ زي النفق كده. ابص بدل ما السيرفس ماشي كده اهوت الاقي ده داخل تحت عامله جروف. هذا الجروف ده هو بيسموه سالكس تيرمينال. ده جروف واضع على الرايت اتريوم بره واصل ما بين الاوبننج بتاع السوبر فينا للفينا في جروف انت داخل الجروف يسمى سالكس. سالكس يعني جروف تيرمينال. يا دكتور على السيرفس من بره ولا من بره لسه ما فتحتش خالص. هاجي فاتح انا بقى هفتح الرايت اتريوم ده هو والحته اللي انا فتحتها ديت هعمل لها ريفليكشن هنا اهو كده اهو. دلوقتي انا ايه فتحت الرايت اتريوم بيتشقق كده اهوت والحته اللي انا شايفها دهيت كده هفتحها. فهبص الاقي السالكس تيرمينالز اللي كان من بره عامل ريدج من جوه، لان هو من بره نازل لتحت كده اهو. فمن جوه هلاقيه ايه؟ بارز. فعامل لي هنا اهوت حته بارزه هنا اهوت من جوه يسمى كريستا تيرمينال. من بره كان اسمه سالكس لانه كان عامل جروف من بره، لكن لو بصيت له من جوه هلاقيه عامل جروف كريستا تيرمينال. هذه الكريستا تيرمينال بتفصل ما بين تو بارتس اوف ذا اتريوم. على الرايت سايد هبص الاقي راف سيرفيس. راف سيرفيس هلاقي السيرفيس بتاع الرايت اتريوم راف في ماسل فايبرز كده اهوت وماسل باندل وعامل لي راف اريا. لكن تو ذا ليفت سموث indicate ان الرايت اتريوم الاوريجن بتاعه من جزئين. الجزء اللي هو الرف ده هو ده الرايت اتريوم بروبر اللي هو الجنين المعمول متعمل بيه. يعني لما تكون التشامبر بتاعت الهارت رايت اتريوم ليفت اتريوم رايت فينتريكل ليفت فينتريكل ده البريمتيف. ده الاتريوم بروبر اللي اتعمل بيه اللي اتقسم بيه الهارت. لكن لما الهارت كبر جزء من الفينز دخلوا في التشامبرز دي فعملوا لي السموث بار. السموث بار ده جاي من الساينس فينوس في الامبريولوجي. ساينس فينوس عشان كده بص الاقي الرايت اتريوم الاوريجن بتاعه تو بارتس. جزء منه اللي هو الرف ده الاتريوم بروبر ده اللي لما الهارت اتقسم لاربعه تشامبر كان هو ده. وجزء منه سموث ده انكوربوريتد ده اتاخد من الفينز وايه واتحط في جدار الايه؟ الاتريوم. فاهمين حاجه؟ تمام. على الابر بوردر of the crystal terminal on the right side of the opening of the superior vena cava it lies in our SA node. SA node انتوا عارفينها الساينو اتريال نود اللي هي مين؟ البيس ميكر اوف ذا هارت اللي بتنشئ الكهرباء بتاعت الهارت. ده البيس ميكر. يعني لو دي وقفت مفيش اشارات خلاص في الهارت. هي دي بتبعت الاشاره عشان الهارت يكون فاعل. ده البيس ميكر. موجوده فين؟ the upper border of the crystal terminality on the right side of the opening of the superior vena cava. موجوده في الرايت اتريوم جوه الرايت اتريوم. جوه الرايت اتريوم. طيب لو ده الرايت اتريوم ده لو انا فتحت الرايت اتريوم ده هلاقي وراه مين؟ الليفت اتريوم.
وما بينهم وبين بعض مين؟ الاتيال سيبتم. هلاقي على الاتيال سيبتم في حته داخله لجوه واللي حواليها بارز لبره. هلاقي حته اللي داخله لجوه، طالما اللي دخلت لجوه اللي بره هيبقى بارز. دي بيسموها الفصة اوفاس، والحلقه اللي حواليها ده هي بيسموها انيولاس اوفال. انيولاس يعني حلقه. ده موجوده في مين؟ في السبتم. اهو بص كده اهو، هلاقي السبتم قدامي، هلاقي في حته داخله لجوه واضحه قوي وعامله زي البيضه كده اهو وداخله جوه حواليها حلقه. دي الفصة اوفاليس، واللي حواليها مين؟ الانولاس ايه؟ اوفاليس. الانولاس مين؟ اوفاليس. طيب خلي بالك، انا عندي ده الرايت اتشيم، الرايت اتشيم كان وان تشامبر على فكره. كان الرايت الاتشيم كانت تشامبر واحده بس، اتشيم وفنتكل تشامبر واحده، وبعدين اتقسم الاتشيم لرايت وليفت. اتقسموا ازاي؟ باثنين سبتم. في سبتم نزل من فوق لغايه تحت كده اهو، ده بيسموه سبتم بريما. بريمم يعني اول. وبعدين الحته الابر بارت بتاعه تاكل، وعلى يمينه نزل سبتم من فوق بس انكمبليت، ده بيسمى سبتم سكندم. هم دول قسموه للرايت اتشيم والليفت اتشيم، وكان في فرامل موجود ما بينهم اهو. هذا اسمه فرامل اوفال. كان موجود في فرامل ما بين الليفت اتشيم والرايت اتشيم. انتوا فاهمين معايا دي؟ يعني كان وان تشامبر وبعدين نزل سبتم بريما، قسم الاثنين. الابر بار بتاع سبتم بريما متاكل، نزل على يمينه سبتم تاني بس انكمبليت، واضح في فتحه اهي ما بين الرايت اتشم والليفت اتشم، بيسموها فرامل اوفال. عند الولاده هلاقي الفرامل الاوفال ده يتقفل، الاثنين دول يطبقوا على بعض، يلزقوا ببعض. ادي ده وولد اهو، وادي وولد تاني اهو. لزقوا ببعض عشان الفرامل يتقفل. صح؟ صح. لو انا بصيت من الناحيه دهية على السبتم ده اهو، هلاقي في حته دخل جوه ولا لا؟ ايوه. وليه حرف من فوق ولا لا؟ صحيح. هي دي. وذلك الفصة اوفاليس معموله بالسبتم بريمو، والانولاس اللي حواليها معموله بالسبتم مين؟ سكندر. ولا انت فاهمين حاجه؟ هذا مختلف عن هذا. يعني هذا الرايت هذا معادله ابدا، ده الرايت اتشيم اهو والليفت اتشيم اهو، بس السبتم ده هو انا باصص له من قدام، من انتيرو سيرفيس بتاعه، لان انا فتحت لقيته قدام، لكن ده من الجنب. فانا لو فتحت السبتم ده هو كده اهو، هبص للسبتم من اهو، هلاقي دي حته داخله جوه، في حته بارزه اهي، حته داخله جوه اهي، الحته اللي داخله جوه ده هي الفصة اوفال، عشان كده داخله جوه. والحروف اللي حواليها الانولاس اوفال، لان السبتم سكندم وهو نازل كده اهو. مش فاهمين حاجه صح؟ هذه النقطة مو مرة. واحد عشان نقطة جديدة عليها. هذه النقطة مو مرة. نقطة جديدة محتاج فاهميها زي بلاش، ده السبتم
بريما ادي رايت اتشيم ليفت اتشيم. جه سيبتم سكاندر نازل على اليمين النهار. لو انا بصيت كده اهو هلاقي ايه؟ الفكره دخل جوه اهي. صحيح. في حته بارزه حواليها اهي. عليها ولا بس من فوق؟ حواليها، لان السيبتم اللي نازل ده هو نازل شكله كده اهو. ده السيبتم سكاندر اللي هو نازل ده، بس انا مش عارف اعمله بايدي. فعشان كده لو بصيت للحته دي هلاقي كده داخل جوه. ده الفص وبال وحواليه حلقه بالانيولاس والفايروس. انيوال بالسبتم سكاندر والفصه بالسبتم بريدو، وكان ما بينهم في فرم اوفال اتقفل. واحيانا الطفل بيتولد دي مفتوح بيسموه بيتنت فرم اوفال. يبقى في خرم ما بين الاتش ام ده والاتش ام ده. بيتنت فرم اوفال. يسوي زي النفق كده يعني؟ ها؟ يسوي زي النفق كده يعني الفورامين؟ ايوه الفرع مفتوح ما بين الدم يجي من الرايت اتش ام يروح للليفت اتش ام. لو ليفت اتش ام لو رايت اتش ام وهكذا. خرم ما بين الاثنين. علاجه كيف يا دكتور؟ كيف يعالجه؟ يوجوالي ما بيعملش مشاكل. لكن لو عمل مشاكل لازم افتح واقفله. ما يصير يا دكتور الاكسجينات البلاد مع الدي اكسجينات المخرج ايه؟ لما يكون مفتوح الفرم الاوفال ما يختلط الدي بيختلط بس تبقى كميه صغيره الناقص مش مستاهله انك تفتح. لكن لو في فرع موفال واسع وكميه كبيره من الاكسجين النون اكسجين البلاد بيروحوا لازم تفتح وتقفله. ابدا ده هي بس عشان الامبيولوجي ده، لكن ملهاش اي فانكشن خالص. دي دليل ان هنا كان في فرع موفال واتقفل بس، لكن ليس لها فانكشن عشان الامبيولوجي بتاعها. لكن ما لها دور في الفيتر سيركيليشن. ليس لها دور في الحياه العمليه ولا اكل الباميه والملوخيه. ولكنها هتشوفها على الجثه، فيجب ان تعرف ان دي الفصه او غاز. ده كان مكان الفرم الوفاه، لان بعد كده هيجي لك طفل عنده بيتنت فرم الوفاه، يبقى عارف القصه كلها. يبقى عارف ان كان في فتحه ما بين الرايت اتش والرايت فنتريكل وفتحه ما هي اتقفلت بسبب مكانها الفصه او غاز اللي احنا شفناه على الجثه. ودي كان لو فتحت يبقى في فرم بيتنت فرم الوفاه، فتحه ما بين الرايت والرايت. يبقى عارف بس الايه الموقف ده جاي ازاي. طيب في الفتحه بتاعت الانفير فيناكيفا اهي، فتحه في الرايت اتش، والفتحه بتاعت السوبير فيناكيفا ما بين الرايت اتش والرايت فنتريكل اللي جنبيه دهوت في فتحه. هذه الفتحه دهيت فيها اضطراب قصبة فال. عشان عندي رايت اتشيم ورايت فنتريكل، ليفت اتشيم فنتريكل، ما بين الرايت اتشيم والرايت فنتريكل في فال صمام اللي هو ترايكاسبيد فال. ترايكاسبيد فال عشان فيه 3 كاسبس. ما بين الترايكاسبيد فال ده هو اوبن وما بين الانفير فيناكيفا في فتحه الكوروناري ساينس. فاكرين الكوروناري ساينس؟ الفينس بتاع الهارت تفتح في مين؟ في الرايت اتش. والفتحه بتاعتها هشوف فتحه الانفير فيناكيفا والترايكاسبيد فال وافرتهم من بعض هلاقي فتحه في النص. اجي حاطط صبع فيها هي دي كوروناري ساينس. كوروناري ساينس. ها؟ جايه من مفصله لكن فتحتها في مين؟ في الرايت اتش. فانا هشوف الفتحه بتاعتها في الرايت اتش، موجوده في الرايت اتش. طيب ده السيمتوم اهو بتاع الايه؟ الاتشير سيمتوم.
على اللور بار بتاع السبتم دهوت هلاقي فيه نظر اس اي نود الاي في نود اتريو فنتريكولار نود موجودة على الانفيريور بار بتاع الايه؟ الاتريال سيستم. يبقى في الرايت اتريال فيه 2 نود اس اي نود البيس ميكر ايه اللي بتبدا الاشاره بتاع الكونتراكشن تيجي ماشيه في المصل تيجي رايحه لمين؟ الاي في نود توديها للفنتريكل عن طريق الاي في بار وصلت للفنتريكل كونتراكت خرط الكونتراكت. فالاس اي نود والاي في نود موجودين في الرايت اتريال ولازم اعرف مكانهم. اس اي نود دي موجوده on the upper border of the crystal terminals on the right side of the swim bracket. لكن الاي في نود دي موجوده على السبتم على الانفيريور بارت بتاع السبتم الحته اللي تحت بتاع السبتم عشان تقرب من الفنتريكل لانها بعد كده هتدي سلك يروح للفنتريكل لان انتوا عارفين المصل لازم اعمل لها ستيميوليشن مش على النيرف المصل لها نيرف لو عملت ستيميوليشن للنيرف تمشي فيه كهرباء المصل تكون شاكر ما فيش كهرباء في النيرف تكون شاكر. البيس ميكر ده هي تبعت الكهرباء عشان الهارت يكون شاكر ويديني 72 ضربه في الدقيقه هي ظبطها تديني 72 اشاره في الدقيقه فالهارت يكون شاكر 72 ضربه في الدقيقه. عشان كده الاس نود البيس ميكر والاشاره توصل للاي في نود تبعتها السلك اسمه الاي في بندر انا هحكي بعدين. فاهمين حاجه؟ ايه؟ لا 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 ما تقدرش تشوفه خالص. اللي هتشوفه بالظبط الكريستا تيرميناليس والرف اريا دهيت بيسموها ماسكولاي لانها عباره عن مصل بكتينات. وهتشوف كريستا تيرميناليس هتشوف السوفاليس والانيولاس اوفاليس والفتحه دهيت والفتحه دهيت. لكن دي ودي مايكروسكوب النودز دي مايكروسكوب لانها عباره عن موديفايد ماسل فايبر ما تتشافش لكن لازم اعرف مكانه لان احيانا بيركبوا ارتفيشال بيس ميك ينظم ضربات القلب ضربات القلب بايظه فبيركبوا جهاز كهرباء فبقى عارف الجهاز هوصله بأنهي حته لازم اوصله بالاس اي نود فبقى لازم اعرف الاس اي نود دي فين اللي هي اللي فوق ده اهي عشان اوصل السلك بيها عشان اديها الاشارات اديها 72 اشاره يجي هي بعتهم للاي في نود والاي في نود موديهم للفنتريكل ابص الهارت يضرب منتظم. فاهمين حاجه؟ طيب انا هسيبكم بقى كده اهو كتر الف خيركم انكم حضرتوا. الله يرحمه. ربنا معاكم.